tonight, تفرجوا فيه now. Thought you would care. كل ست بالليل على شدان ستار. Everybody's there, yeah. ساقب الضيوف عندي في الدار tonight. برنامج كل مفاجآت. No, he knows care. Here we go again. Starting from the end. كوبيت like ليلة تفرجوا فينا ديما. كوبيت على شداد دروينا. كل ست كيجينا. كوبيت tell me that I can't deny. You got me تحاك ونشط I like it. تحاك ونشط معاها كوبيت. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي كاتبي. واثقوا بزاف على باكو اللي معنا اليوم. واليوم حلقة اكسبسيونيل باسكو كاينين دي زانفيتي اكسبسيونيل. صدقوا بزاف على مهدي قطبي وهشام حلو. برافو مرحبا. شنو نقول لك؟ ما يمكنش داكشي اللي كنشوف في لي فيديو في لي فوتو نبقى بحال هكا. صافا سي مهدي. الحمد لله ونشكروه. شكون اللي واخد السميه الاخر؟ وهذه هي المشكل اللي خصنا نتفقوا عليها ماشي قدام الناس، خصنا حتى نكونوا بيناتنا. علاش خديتي هذه السميه نتاعي وانا اكبر منك؟ صراحه الصراحه احترمني. غير هو كاين واحد لا ليتر اللي كتبدل كل شيء. ايوا هذه ماشي غير كل شيء اللي كاينه فيها. المعقول. مرحبا. الوغ سي مهدي قطبي اللي هو بريزيدون دو لا فونداسيون ناسيونال ديال لي موزي ديال المغرب. مرحبا بك. ميرسي بوكو. Ça, depuis quand 2014? Non, depuis 2011. 2011. Mais تنقولوا la fondation. Après, il y a بزاف les musées في المغرب. شحال كاين musée aujourd'hui في المغرب؟ احنا هاد المتاحف اللي كاينين دابا في المغرب، هاد المتاحف كلهم ديال الدولة. والمؤسسة الوطنية للمتاحف واخده كاع المتاحف ديال الدولة. كاينين 14 ولكن غادي يولدوا شي متاحف اخرين غنوصلوا يمكن من هنا المواد في الشهر ديال جويي يمكن غادي يكونوا حتى 16. دونك كتزوجوهم بعضياتهم باش يلاه ما عرفتش انا غير هادشي اللي بان لي انه كيولدوا بشويه بشويه. وي والله الا هذه هي اللي عندنا حنا كتولدوا. Alors comment ça se passe, c'est-à-dire comment vous gérez هاد المتاحف ولا on va parler du musée déjà ديال الرباط qui est magnifique. كي مانيفيك اللي كنطالب الناس يمشيو اجوردي باش يمشيو يشوفوا دوك لي شيدوفر اللي كاينين في الموزي. شحال خد هذا الوقت بعدا باش يتبنى هذاك هذا الموزي هذا؟ انا ملي صاحب الجلاله عيني وصلت ولقيت تقريبا واحد 8 سنين ولا 10 سنين باقي ما داروا حتى حاجه. 10 سنين غير واصلين داروا بحال السكوليت وخلاوه. لي كرون زوفر بقاو الفينيسيون مازال ما كانش. وعيطت على الوزير الثقافه ديال اللي كان السابق، وعيطت على هذوك الناس كلهم قلت لهم دابا غير قول لي علاش ما هذا الشيء ما مصايبش. وكل واحد قال لك لا هذاك باسكو هذاك ما هذا. قلت لهم شوفوا غنتفقوا دابا هادي وقبل ما نخرجوا. وفي عامين الموزي تصايب، وفي عامين لقينا لا كوليكسيون ما كان عندنا والو. مشيت كندق على الاصدقاء كنقول لهم سلفونا اللوحات باش نعلقوهم باش نفرحوا المغاربه ويعرفوا ليستوار التاريخ نتاع الفن العصير ديالهم. والناس حلوا لي البيبان، ولكن حلوا لي البيبان على اسم سيدنا. هذه ما عمرك ما تنساها، لان هذا الشيء اللي كنديروا لان سيدنا كيعاونني. كون ما كانش حتى حاجه ما دار. وعلاش ديما حنا جوستومون في المغرب خاص ديما يكون واحد السلطه اللي الفوق هي اللي باش تخليك باش تدفعك؟ علاش حنا ما كان علاش؟ علاش سي باكو؟ الله يعلم انا هذا ايش مهنا. ما خدامش هنا كاع. لا تقريبا غنفسر لك واحد القضيه، لان كل المغاربه فهموا الا خدموا الاخرين راه كيخدموا راسهم يمكن غادي نزيدوا شويه في الاوامر القدام. دابا خص شويه بشويه راه المغاربه ولاو كيفهموهم. ملي كتشوف دابا البلدان كلهم في المغرب تبدلوا
الوجه نتاعهم ولا زوين. انا كندير كل نهار الرباط الدار البيضاء، وملي دخلت من فرنسا كنشوف هاد الدنيا كيفاش تبدلات، كنقول بحال اللي جنه. غنقول لك واحد القضيه، كنت في واشنطن، سي كمان العاصمه نتاع اكبر دوله في العالم، وعيد دخلت المحطه نتاع لاكار نتاعهم في واشنطن، لقيت الناس كيطلبوا، وانا قلت واش هذه في واشنطن والناس ناعسين برا، وملي كتجي لهنا كتقول الله سبحان الله، الناس ما كيفهموش وما عندهمش الخير في هذه البلاد. خصهم يفهموا هذه البلاد راه تمشات في ماشي سي انكرويابل. رانا انا عشت 37 عام في فرنسا ودخلت للمغرب لان قلت هذه البلاد هذه راه زوينه فيها رضا الله سبحانه وتعالى. حتى الناس ديالنا زوينين، غير كاين كي تيقول لك كي تنقولوا حوته كتخلص الشوارع، سادير ماشي كل شيء، كاين غير واحد الفئه اللي ما كتخليش الواحد يزيد لقدام بالزربه. سي ايمان، واش انا سمعتوني قلت لكم بين المغاربه فيهم شي حاجه؟ قلت لك لا لا ما تهضروش على ايوا انت اللي قلتيها. لا وانا قلتيها باكو. انا قلت كان هذا يسمعنا. انت ما خدامش هنا. هشام حلو، فين وصل الديزاين جوستومون ملي كنهضروا على الجماليه ديال المدينات؟ فين وصل الديزاين في المغرب؟ انا عارفك بانك كتخدم بزاف ديال الحوايج ما كتهداش، ولكن حاجه صغيورين في شي حاجه كبيره اللي ما مصيباش مزيان ما كتبقاش تبان. اوكي بور لي زابريبوس زوينين، ولكن انا نجاوبك صراحه زعما جو في روبخون شنو قال سي مهدي. الناس ما تعرفوش القيمه د بلادهم، انا جو كومبليتمون داكور افيك او. المدينات هما غاديين لقدام وما تيتحسنوا تيزيانوا، الشوارع زوينين. قبل ما يدار صاحب الجلاله الله ينصرو يدشن لا بروميير لين ا غروند فيتاس دافريك ديال العالم العربي، ال جي في البوراق، كل شيء لا بلوبار اللي كنهضر معاهم تيشتموا حنا واش خصنا. لا بلوبار دابا تيقول لك سي مانيفيك سي سوبر. راه يمكن لك تنوض في الصباح تمشي لطنجه تغدا وترجع. جوستومون بارلون ال جي في لي غار، خدمتي في لي غار ديال؟ خدمت، جي بارتيسيبي اوبخي ديال شنو درتي بالضبط؟ كونفرير اركيتكت ماروكان تبارك الله عليهم كي اون في دونك لي غار ديال رابا طنجيفيل، رابا اكدال جداد كينيترا. بريسيز جداد. انا ما عندي حتى مسؤوليه مع لا سي با دي غار اون فيت، اون بو با بارلي ما يمكنش نقولوا محطات اونيكمون، سي دي بول اوربان. حتى لو فيت نديروا ان نوفو بول اوربان فيها لا غار، فيها دي سونتر كوميرسيال، فيها دي ريستورون، وهاد لي نوفو بول اوربان غادي يجعلوا يحسنوا كاع هذيك المنطقات فين تبناو. صراحه غادي يعطيو واحد. وباش شاركتي انت هشام صديق شنو؟ او كوتي دي كونفرير اركيتكت اون طونك ديزاينر في ديفيرون اسباس ديال لي شنو هاد لي اسباس؟ في لو لونج، لي اسباس لونج، لي اسباس دو بيتري فونت، لي صالون دونور ou tout ce qui est mobilier urbain, les bancs publics, les esplanades ou les bancs publics. Donc, on a travaillé sur les quais et on a travaillé avec mon équipe sur la scénographie et la mise en place des systèmes avec voilà. Alors كاينه حاجه اللي غادي نرجع عند مهدي كيفاش كدير باش تكون في جوج بلايص في العالم في نفس الساعه؟ انا الى معاك في انستغرام ما بقيتش عارفك فين. هذا المشكل اللي قلتها لك غتاخذ بلاصتي وانا ما بغيت حتى واحد ياخذ بلاصتي. هذه البلاصه نتاعي كنقول الحمد لله شحال فرحان اللي انا كندير هذا العمل هذا اللي سيدنا عيني فيه. ما حدو عيني وانا كنقول واه سي مانيفيك كال ميرفاي de servir un pays, de servir le Maroc et d'apporter. حيت قلتي لي قبيله كنجيبوا الاسماء المهمين في الفن، بيكاسو، جاكوميتي، ودابا غنجيبوا رونوار، غنجيبوا فان غوغ. وشكون اللي كان كيخمم في هذا الشيء؟ الرباط اول مره في افريقيا ابسوليومون ماشي غير في افريق، في لو موند عرب، في هاد ليكسبوزيسيون اللي كاينين فيها هاد الفنانه كلهم ديال لي زامبرسيونيست. حيت في الامارات في ابو ظبي كاين موزي مانيفيك، لو موزي دو لوفر سوبرب مي اكسبسيونيل، دايرين فيه كالك زامبرسيونيست. ولكن حنا غنجيبوا اون اكسبوزيسيون كومبليت. وبغيت الله يكثر خيرك واحد النقطه بغيت نقولها لكم كلشي ديالك ونعاودها لك. وعلاش كنت دائما فرحان في هذه الخدمه اللي كنعمل فيها الان دابا. واحد الخطره كنت في الباب نتاع المتحف ديال محمد السادس،
دخل واحد السيد مع جوج الوليدات. قلت له السلام عليكم. قال لي السلام. قلت له منين جيتي؟ قال لي جيت من احفير. واه. قال لي هذه يومين وحنا في الطريق اللي نخضع الكيران باش يجي. قال لي جيت مع ولادي باش الا مت قبل ما نموت نقول شفت بيكاسو. واش شنو اكثر من هادي؟ نعم. اون ريكومبونس. ولكن الله يكثر خيرك، بغيت غير نقول لكم هذا الشيء اللي كنديروا، هذه بغيت نورك عليها بزاف. هذه النقطه هذه كل شيء اللي كنديروا كون ما كانش صاحب الجلاله ما نقدرش ندير حتى حاجه. سيتادير ا كل نيفو تيكون داك الدعم؟ دابور باسكو سي لوي كي ما نومي، هو اللي عيني وهو اللي كيقول لي كيفاش نخدم. كيقول لي يفو ديموكراتيزي لاغ. علاش دابا؟ قال لك كاين جوج ديال المتاحف هنا في افريقيا، واحد في المغرب وواحد في كيب تاون. مشاو الاصدقاء نتاعي هاد الايام لكيب تاون، قال لي زوين ولكن الا بغيتي تدخل ليه كيخصك تخلص. وغنفسر لك القهوه العير، انا هذه عير ما عرفتش الثمن، ان راوند سود افريكان. ولكن الا بغيتي تدخل للموزي كيخصك 8 الراوند. سافدير لي جون نو بوف با. كاين الموزي ما يقدرش يدخلوا ليه، ما عندوش الفلوس. حنايا الموزي 20 درهم ولا يمكن 22. نهار الخميس فابور حتى واحد ما كيخلص. كل خميس؟ كل جمعه باردون. جمعة. كل جمعه اسمح لي. كل جمعه فابور المغاربه. داكور. دونك الاجانب لا تيخلصوا؟ لا ولا الاجانب خصهم يخلصوا. والثمن راه ماشي غالي. ايه 2 زورو. واش فين ما مشيتي كيخلصوا الاجانب، خصنا حتى ما حنا عندوش مشكل هما. وغادي نقول لك، وفي مراكش درت واحد في دار السي سعيد في هذاك المتحف نتاع الزرابي، الناس اللي ساكنين حداه يوريو غير لاكارت ديدونتيتي نتاعهم ويدخلوا فابور. علاش كان وعندنا دابا 70% غير الدراري الصغار اللي كيجيو للمتحف. جوستومون دابا ملي كيجيو هاد الناس شنو نتوما كديروا باش تخليو المغاربه يحبوا هذاك الشيء ويجيو؟ سادير كومون فو فات سادير او نيفو دو لا كومونيكاسيون كيفاش كتعاملوا في هذا الشيء؟ ولا كومونيكاسيون انا كنديرها اليوم معاكم مرحبا. باش نقول للمغاربه راه كاين عندهم المتاحف، وراه دابا هاد المتاحف دابا كنشوفوا. والله الا كنت غنقول لك واحد القضيه، نقول لك انا نعطيك الجواب نتاع هذا السؤال اللي طرحتيه. دابا عندنا تقريبا اكثر من 100,000 الناس اللي كيجيو. هاد 100,000 ديال الناس اللي كيجيو هو الجواب نتاعك، لان المغاربه بغاو هاد المتاحف. وملي كنكون في الزنقه والناس كيحبسوني وكيقول لي السي المهدي بغينا عين نشكروك لان درتي لنا هاد الاسميه ديال المتحف فسميتو في الهضره نتاعنا، في الكلام نتاعنا ما كانش عندنا في الثقافه ديالنا باش نمشيو حنا للمتاحف دونك حنايا من هذا الفن ومن هذا الشيء بغينا نوريهم بين ما لا لوميير كيجي من الثقافه. شنو كان اكسبوزيو جوستومون في المتحف؟ كو دي تابلو ولا يا ميم دي اوفر دار شي حاجه؟ شنو كاين؟ دابور كاينين دي سكول لي اوفر دار سي كلشي جلوبال. حنا دايرين حنا عندنا في المتحف ديال الرباط كتدخل كاينه واحد لا سكولتور تاع ان دي بلو غران، اكبر سكولتور فنان اليوم كيسابيل اوسمان سو، جا من السنغال. ولكن بغيت نقول لكم واحد القضيه، هاد اوسمان سو فرنسا شرات ليه سكولتور ديالو هاد الايام باش ديرها في واحد البلاصه احسن بلاصه حتى لوزاره الثقافه ديالهم. حنا درناها هذه 4 شهور حنا درناها. درتو عندكم في ميوزي ماشي حدا وزاره الثقافه ديالنا؟ ولا حيت وزاره الثقافه عندها حوايج اخرين، خلي وزاره الثقافه في الابتكار وانا خلينا في الابتكار. حنا عندك انا معايا مع الوزير الثقافه مزيان الان. ما تقولش حاجه لوزير الثقافه؟ فين شكون؟ ما كاينش. لا ما كاين واحد ما معناش. برافو عليك. الوغ غادي نرجع عندك هشام. انت درتي بزاف ديال الحوايج، شنو الحاجه اللي انت فيغ درتيها اوجوردي؟ زعما نقولها بكل تواضع، مي صوتوا عليا كعضو ديال الكونسيل دادمينستراسيون ديال لورغانيزاسيون مونديال دو ديزاين، ايلو صوتوا عليا.
اول مغربي في التاريخ في 62 عام، اول دوزيام افريقي، اول عربي. سي خصكم تصفقوا عليه على ايلو باش ماشي نمشي نجلس، حيت عندنا عاد كان عندنا هذا لو ويكاند سميتو تنقولوا له بالانجلي لو بورد ديالنا في سيول. لو رول ديالنا سي دو فير ريوني لو ديزاين في العالم. وانا كمغربي كعربي وكافريقي le but c'est de pouvoir ouvrir la porte les autres. Kana, je porte la voix de la région d'où je viens. Donc Kana, je lance un appel, encore une fois, je l'ai fait plusieurs fois, à la communauté du design في المغرب, aux associations, aux agences, aux associations qui organisent des événements, notamment dans le domaine du design, de devenir membre de cette organisation pour pouvoir porter la voix. دونك ما كاينش مشكل وقت ما الواحد Là, tout le monde يبغى peut devenir membre. D'accord. Il faut que dans le domaine du design. كاين بزاف لي ديزاينر تيقولوا لنا هشام بدا كل شيء. عشان ديما ديت ولا مالي انا ما ورثتش الديزاين. وصلت في لو دومين بحال كنا فهمتيني. Au contraire, j'ai été élu, j'ouvre la voie où je ne suis pas tout seul. وكيفاش كتعاون انت لي جون ديزاينر سيغتينمون كيجيوك دي Ce que je veux ميساج. dire, le fait que je sois fait le conseil d'administration, je lance l'appel, les professionnels, les associations, les organisations qui deviennent membres pour porter la voix d'Yaloum, aussi bien le Maghreb que l'Afrique du Nord, que l'Afrique, parce qu'aujourd'hui c'est une zone, l'Afrique a besoin de se développer dans ce domaine et de porter sa voix. Ça veut dire elle compte les nations. Mais c'est ce qu'on fait la Corée du Sud. La Corée du Sud, mais elle a la manganèse, la pétrole, le diamant, l'éducation, l'innovation, le design. هاد لي جون كيفاش يديروا اجوردي باش Ils ont investi sur le savoir. On a des talents. Je rejoins aussi Mehdi, ce qu'il disait tout à l'heure. On a des gens talentueux dans l'art contemporain, le design, la mode. On a des gens très talentueux, très connus. Justement, il y a beaucoup de jeunes designers peut-être اللي كيشوفونا كيفاش يديروا باش يوصلوا لهادشي اللي كتقول www.wdo.org. Devenir membre. C'est aussi simple que ça. Remplir et répondre aux critères. يجاوبوا يوليو membre. تري بيان. قبيله سميدي هزيتي التليفون تقدر تجاوبها انت اوتوريزي تجاوب على التليفون اي واحد عيط لك جاوب ما قدروش. دابا المشكل نتاعي هي كنتسنى دايما واحد سميتو لابيل ديال هذاك إماد قطبي، ولكن دابا ها هو قدامي كنقول اللهم نخلي التليفون في التقاع. tu sais avec Mehdi هاد ليميسيون شحال وحنا كنهضروا باش نديروها. ايوا واش غدير انت مشغول بزاف دابا تهضر على راسك ولا عادي فين ما كنهضر معاه تقول لي نقطة مهمة. Aujourd'hui, quand on est dans un domaine, on n'existe que parce qu'il y a des autres. On ne peut pas exister tout seul. عجبتني الجمله هذه نقدر ناخذها هذه. سي جولي برافو. Pas exister tout seul. Impossible. اول ايميسيون اللي فيها تصفق بزاف كيهضروا كيسفقوا الناس. وي برافو بقاو معنا حنا راجعين لكم دابا شويه مازال غادي نمشيو نكتشفوا بزاف الحوايج مع مهدي قطبي ومع هشام الحلو. غادي تكون معنا من دابا اقل من 2 دقائق غتكون معنا لا ميس واحد لا فيولونيست اللي غتكتشفوها اليوم على شاشه تي في. بقاو معنا. مرحبا بكم معنا من جديد على شاشه تي في كود بيت يونايت. واليوم مرحبا كاملين مهدي قطبي وهشام الحلو. واليوم تحت التصفيقات ديالكم غنكتشفوا كاملين لا ميس.
برافو عليك. يخليك ميرسي بوكو. سافا لا ميس. سافا ميرسي. كلشي مزيان، ما بقاش متقله الا بغيتي ما تبقايش متقله ماشي عارفة مشكل. البيضة. لا انا عارف بان هادشي اشنو كديري شويه ديال المسكيلاسيون باش Il est plus lourd que l'acoustique. سي فري نقدر نشوف Bien sûr. تخاف ندير شي C'est délicat. زوين يقدر يتحط في الموزي ولا لا À toi de voir. أنا غادي نشكرو bien sûr, je suis violoniste. بصح بارفي تبارك الله عليك لميس. كيفاش بديتي الفيولون؟ شنو علاقتك مع الفيولون؟ J'ai commencé à l'âge de 6 ans au conservatoire avec le solfège, en parallèle avec mes études. J'ai eu ma médaille en solfège et le violon. Et voilà, j'ai commencé à faire des shows il y a déjà pratiquement 10 ans avec des groupes de flamenco, fusion. Et par la suite, j'ai décidé de jouer des shows en solo ou avec des DJ parce que c'est plus pratique, parce que les groupes, ça nécessite des répétitions. Et faute de temps, vu que j'ai un planning assez chargé, je ne peux pas m'engager avec un groupe. Donc ce qui fait que je joue avec des DJ. بلانينغ انا ما نعذبكش هاك خذ الميكرو هاك اش بلانينغ شارجي باش En fait, je suis pas que violoniste. اشنو كديري؟ Alors, je fais mes études. J'ai un master en communication publique et sociale. Je suis doctorante chercheuse et je préside une association. ديزاينر لا قريبة. درتي كلشي. Je préside une association à caractère culturel qui est pour le développement des jeunes talents. Et j'ai une agence événementielle. Voilà. قولي شنو الحاجه اللي ما درتيش؟ راه خلعتيني انا درت كلشي هاد السيده هادي ما Si vous avez remarqué, en fait, c'est relatif. Le domaine خذ الميكرو événementiel. ديالك. C'est relatif. C'est le domaine de l'événementiel. دونك دابا انت ملي كيكون عندك شي ايفينمون ديال ان كليون كتبوكي راسك كان بوكي راسي ياك الواحد هو اللي الواحد هو اللي يخدم راسو. تبارك الله عليك. هلا دابا هو في المغرب كنبداو بحال هكا وكنساليوها بحال هكا. المغرب كيبداو بحال هكا. لا حيت ملي كيمشيو يتعلموا ما كيتعلموش بحال هكا كيتعلموا بحال هكا. الوغ انت امتى غتولي بحال هكا؟ لا جامي. علاش؟ جامي. شو تبارك الله الداوديه فين وصلات؟ هي وصلت كل واحد لا باسيون ديالو. واعطيني ميكرو يعطيني الساكي وخليني نمشي نماكي. تبارك الله عليك. صفيقات على لا ميس اللي معنا. ميرسي بوكو. انا اللي غنطلب منك اليوم فيكو عندنا دي زانفيتي كلاس عرفتي ملي كيهضروا صوتهم تيخرج بحال شي انسترومون. ما كرهش فيما يهضر السي مهدي تاكومبانيه بالفيولون باش لا فوا ديالو تلحن لينا تمشي لينا مزيانه. صافي نجربوا هذه القضيه. برافو عليك. ميرسي لا ميس. مرحبا بكم جديد صفيقات المهدي قطبي وهشام. صافي بليزير مرحبا. الوغ اللي بغيت نسولك يا مهدي كيفاش كيديروا لو شوا ديال دوك لي طابلو اللي تيكون عندكم في المتحف؟ اسكو اي واحد اي ارتيست دار ان شيف دوفر يا كوا سي ان كاستينغ سي ان كوميتي سي كومون سا سباس بغينا نعرفوا. دابا مهدي قطبي ما كيدير حتى حاجه في المتحف لان عندي الناس اللي كيعرفوا العمل نتاعهم والخدمه نتاعهم وبغيت عطيتيني هذه المناسبه مهمه باش نقول شحال هاد الناس كيخدموا المتاحف. ليكيب نتاع لي موزي كيدير واحد الخدمه ما كاينش بحالها. انا شوي بريزيدون انا كتشوفوني ولكن خصك تشوف الناس اللي ما كتشوفوش هما اللي خدامين. والسيد ريسي كي ديريكتور دو موزي كيدير واحد الخدمه ما كاينش بحالها وبغيت قدامكم نشكرو ونشكر كاع ليكيب نتاع المؤسسه الوطنيه اللي كيدير واحد الخدمه ما كاينش بحالها. شحال عندك ليكيب؟ شحال ليكيب اللي خدامه في ولا الا قلت لك غضحك شويه لان ملي كتشوف المتحف نتاع سان لوران و سميتهم ديال ماجوريل كاينين دار لي 200 الناس خدامين. حنايا عندنا 70 الناس في كاع المتاحف والمؤسسه. شوف المتاحف كاملين ديال المغرب 70 واحد المغرب كله سي بو ماشي بو بحال اللي ما كاين والو ولكن الناس هادو اللي خدامين معنا في المتاحف كيخدموا بقلبهم وهذه اللي ما كاينش بحالها. دونك تنقولوا اللهم لا كاليتي على لا كونتيتي. وي ولكن المشكل نتاعي في المغرب اللي لقيته ما لقيتش الناس اللي كيعرفوا الحرفه نتاع المتاحف ويقدروا يخدموا معنا. دابا عاد ولاو كيتعلموا وهاد على داك الشيء اش كنقول لك بغيت نشكرهم ونشكر السي ادريسي المدير المتحف محمد السادس وكيخدم حدايا كيعمل واحد العمل ما كاينش بحالو. بغيت نشكرو ونشكر كاع الناس ديال المؤسسه كلهم لانه انا كتشوفوني دابا انا اللي كنهضر ولكن اللي كتهضر بسميتهم ولكن اللي خدامين هما اللي ما كيتشوفوش ما كتشوفوهمش. سي فري اي سي لو كا ديال تو لي دومين. حتى حنا دابا وجودي كتشوفونا ولكن كاين الناس اللي خدامين ولا نصفقوا عليهم حتى هما. كاين الناس اللي مخبين مورا هاد البلاصه هادي وكاين اللي مخبين مورا هاد البلاصه.
حيد انت صافي ماشي دابا دابا شي غندوز واحد دو زابيل مهمين ليك شفت الوجه ما بقاش ضاحك ما كاين مشكل انا كنقول ديما مرحبا هادو من فرنسا اوكي اييه نتصل بهم دابا شويه مي قبل غادي نرجع لواحد لا ديسكسيون اللي كانت عندي بينك هشام في لابوز بيان سور على ديك لا كيسيون ديال واش حنا ديما خاصنا ياك شي واحد فوق منا باش يدفعنا باش نقدروا نخدموا هذه البلاد. انا جو في ريبروند شنو قال سي مهدي بلا ما نجملو L'émission كامله tu vas reprendre شنو قال سي Là, mais je suis d'accord avec lui, parce qu'on Marhaba. est, déjà avant tout, tous les deux, on est des créatifs, on est des artistes. Donc on a une sensibilité commune. وكل واحد à son niveau, bien sûr, بكل تصاوضات يدير المهمات ديالو. اي قلتي قبيله بارابور. انا جيم بيان واحد la citation ديال جيمس فريمان كلارك اللي قال la différence entre l'homme politique et l'homme d'État est la suivante. Le premier pense à la prochaine élection, le second à la prochaine génération. Nous, on a la chance d'avoir un homme d'État, un grand homme d'État. C'est la vérité. Et c'est un visionnaire. Même le LGV, c'est lui. Si on a la chance d'avoir un visionnaire, mais on doit applaudir à Michel demain. Il faut applaudir à toutes les mains qu'on a. Bon, et c'est la vérité. C'est vrai. C'est la vérité. اللي كاينه أنا la vérité. Chacun d'entre nous, on doit contribuer à faire des choses. bien sûr. Mais si on a la chance d'avoir quelqu'un qui nous inspire, bah, comme on dit en anglais, follow the wave, quoi, suis la vague. Et puis, bats-toi pour faire émerger des idées. Et puis, on n'est pas tout seul. Même moi, à mon petit niveau, j'ai une équipe de jeunes dans mon agence. Et c'est grâce à cette équipe que j'avance et que je peux exister et continuer à évoluer. L'équipe, les artisans اللي كتخدموا معاهم Voilà, etc. puis une équipe de jeunes marocains, des gens qui ont du talent et qui ont des capacités. Dans tous les domaines, on a des gens qui sont très forts, très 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 forts. طيب مهدي قطبي شنو العلاقه ديالك مع سا ماجيستي؟ Écoutez, d'abord, المعالقة هو le respect. J'ai un respect, une admiration et, pardonnez-moi, une affection respectueuse, car j'ai eu la chance de connaître Sa Majesté depuis maintenant plus de 30 ans. Et j'ai eu la chance de passer un moment avec lui il y a à peine 2 années, ou 3, je ne me rappelle plus très bien, à Marrakech. Et on se rappelait cette connaissance qu'on a faite. J'ai eu la chance, parce que pour moi, c'est une chance qui a déterminé tout mon parcours personnel. À quel niveau؟ أنا نفسلك. ملي كنت شوية باقي شاب وزوين. باقي زوين تبارك ايوا الله اعلم ولا ما تقولهاش لي انت خصني انت ما عندي ما ندير بك تقولها لي انا ماشي حتى بعيد الحياه خصك تفهم منين جيت منين التقدم من التقدم وجيت منين جيت من لي بيدونفيل من البرا كنت على التقدم في الاول دونك ملي مشيت لفرنسا كانت عندي صعيب نقول لي الوالده راه كانت كدير الميناج والوالد كان كيدفع هذاك لي برونكار في لوبيتال افيسان. اول خطره اللي صحي سا ماجيستي الله يرحمه حسن الثاني استقبل بيا كان ولي العهد الملك الاكت دابا سيدي محمد كيتي لا كان حداه ومن بعد كان عندي واحد الزهر تلاقيت عرض عليا نتغدى معاه واحد 3 يوم ولا 3 ايام من بعد وكيسولني قال لي شكون العائله نتاعك شكيتي نورمال قلت ليه هذا الشيء وهو قبل عليا هذا الشيء قبلو لان من بعد عرض عليا عنده للدار وقلت واه لو فيتور روا ولد الملك وقبل مني هكا اللهم نقول كيف كان عندي ما نقدرش نحشم منين جيت هو اللي دارني واللي عطاني واحد لا كونفيونس ان موا ما عمري ما ننساها. برافو برافو برافو. انا عندك بزاف د العلاقات خارجيه مزيان. انا غادي نعيط لواحد السيد اللي يمكن انت كتعرفو مزيان بتيت غنعيط التليفون ديالي باسكو ما كيجاوبش على اي نمره فرونشمون بون. انا عيط واحد السيد بون في الميكرو هنا ما غيجاوبش بابا ما بقاش كيجاوبني
ابارمون عرفني غادي نعيط ليه. عرفتي شحال خايبين كتقول شي واحد غنعيط ليه واحد صاحبي الو. Allô. Oui, monsieur Jacques Chirac. Ouais, Chirac à l'appareil. Allô? Ouais, j'ai dit Chirac Jacques à l'appareil. C'est Chirac, c'est monsieur Chirac, monsieur le président. Ça va, vous allez bien? Écoutez, des hauts et des bas. Alors aujourd'hui. Tant que je suis à Tarodan, Ah, vous êtes à Taroudant? je mène la belle vie. D'accord, marhaba. Alors vous commencez à parler arabe quand même. J'ai compris Mrabar, j'ai compris Salam alaikum, j'ai compris Shibarakallah Khalik. Shibarakallah yakhlik, marhaba. Oui. Et puis j'ai compris aussi Layatika Sira. Alors, monsieur Jacques Chirac, on a comme invité aujourd'hui le grand Mehdi Kotbi, que vous connaissez. Oui. Mais c'est pour moi un énorme plaisir parce que Mehdi Kotbi, mais tu sais que, cher Mehdi, tu m'entends? Vous pouvez répéter, monsieur le président. Je dis cher Mehdi, est-ce que tu m'entends? Est-ce que vous l'entendez? Oui, oui, bien sûr, monsieur le président. Et comment? Mais écoutez, j'ai des souvenirs excellents. Et d'ailleurs, quand on dit Mehdi Kotbi, il faut prononcer Mehdi Kotoubi. Parce que vous êtes une encyclopédie, vous êtes mes livres. Ah bah quand même, vous êtes une encyclopédie. Écoutez, C'est monsieur Mehdi. vous me flattez, monsieur le président. À moi de vous flatter, pas à vous. C'est très gentil de votre part, mais nous nous plaçons entre nous. Vous savez, je vous adore, vous m'adorez, nous nous adorons. Voilà, c'est le plus important, que vous vous adoriez. En tout cas, monsieur le président, je sais que vous êtes un peu fatigué, on va vous laisser. Hein? C'est gentil. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Je vais peut-être rappeler l'autre président. Merci beaucoup, monsieur Chirac. Randouz l'appel l'achor pour Nicolas Sarkozy. Hein. Bien sûr. Après, appelez-les tous d'ailleurs. Bien sûr. Vous avez connu Mitterrand ou là? Ah, mais bien évidemment. Ah, d'accord. Il m'a pris sur ses genoux. Ah bon. Allô? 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 Oui, bonjour. Oui, monsieur Nicolas? C'est le président, ça va? Mais en effet, Nicolas Sarkozy. Oui, bonjour. Qui est à la partie, s'il vous plaît? C'est Imad Kotbi du Maroc. Imad Kotbi. Oui, oui, je vais me rapprocher de ces médias. Attendez, pardon, vous dites Imad Kotbi Oui. ou Mehdi Kotbi? Non, Imad Kotbi et je suis avec Mehdi Kotbi. C'est pas possible, donc c'est la totale, c'est extraordinaire. Ben écoutez, si vous êtes avec Mehdi Kotbi, vous lui dites que ce samedi, Inch'Allah, Oui. moi je serai dans ma maison à Marrakech et on va se faire ensemble un barbecue. Avec grand plaisir, monsieur le Un président. barbecue, vous voulez dire, monsieur Nicolas Sarkozy? Oui, vous dites un barbecue, chacun dit comme... Moi je prononce comme ça, ben chaque... Alors monsieur Vous Mehdi... prononcez comment, monsieur Sarkozy? Ben, on dit un ou une barbecue comme vous voulez, je sais pas si... C'est un barbecue, c'est pas un barbecue. Un barbecue, exactement. Voilà, monsieur. Et donc, monsieur Mehdi, Oui. ben écoutez, vous pouvez venir et vous avez la possibilité de ramener avec vous ce que vous voulez parce que Mehdi Kotbi ne côtoie pas n'importe qui. C'est clair. Ah, écoutez, vous êtes trop bon avec moi, monsieur le président. Non. Votre bonté dépasse les ondes de Imad Kotbi. Exactement. Non, je vous assure que ce sont des choses que je dis de mon cœur parce que j'ai déjà eu affaire à Mehdi Kotbi. J'ai été arrêté par un flic marocain et puis, Dieu merci, grâce à son passage, ce flic m'a libéré. C'est extraordinaire, hein. Vraiment extraordinaire, j'en suis très content. Merci beaucoup, monsieur Nicolas Sarkozy. Au revoir. Merci, monsieur le président. Tsfeka, c'est la Jacques Chirac et Abbas. Ah non, mais attends. On connaît du monde. Hein. Non, franchement, aujourd'hui, c'est la totale, d'avoir les deux. Et en plus, ça, d'avoir Chirac qui parle aussi bien. C'est-à-dire que tu l'as même rajeuni par ce coup d'appel. Alhamdoulilah. لا انا عندك عارف كايمات بين ما tu es capable اللي كاين. de miracle. Alors كاين واحد القضيه اخرى اللي ما عارفيناش peut-être مع سي مهدي hein. On va se tutoyer. Tu as tutoyé بزاف لي بريزيدون منهم هولندا dernièrement aussi اللي كان pour une visite. وحنا كنعرفوا كاين ان كوتي اللي ما كيعرفوش الناس سي كو عنده ان كوتي هيومور اللي طالع بزاف. Est-ce que c'est vrai? Écoutez, je vais vous dire quelque chose. D'abord, je voudrais rectifier un tout petit point. Je n'ai jamais, de toute mon existence, tutoyé un président de la République. Car j'ai un tel respect. D'abord, je parle sérieux.
كان عندي واحد الاحترام بزاف في لو نيفو اي لا فونكسيون دونك ما نقدرش نكذب ما عمري جتيتويي بيرسون. La deuxième chose, c'est que je suis un homme heureux de vivre. Si je peux rire tout le temps, je rirai même en dormant. Tellement j'ai envie de rire. Car le rire prolonge la vie, et rajeunit le cœur. Et donc, il est vrai que quand j'ai une relation vraiment d'amitié avec Hollande, maintenant, je peux dire que c'est une relation amicale avec monsieur et madame Macron, une relation d'amitié par contre très forte avec Chirac, en effet. Il est vrai que quand on se voit, il y a, je veux dire, parce que ce sont des gens qui ont un esprit extrêmement fin, qui savent rire, qui savent que l'humour est essentiel à la vie. Et que c'est là où ils sont. Vous voyez, par exemple, je vais vous dire quelque chose. Une chose qu'on ne connaît peut-être pas beaucoup. Mais Sa Majesté, par exemple, a un humour, mais c'est impressionnant. D'abord, il sait mettre les gens à l'aise, et en même temps, il devient drôle. C'est exceptionnel. Alors, les juifs me disent, c'est que quand il devient sérieux, il parle en français. Alors, tout à l'heure, Hicham, عجبني ذاك التليفون بغيت نقلب لي فوتو اللي كاين في التليفون ما تخلاش انا راجل عندك دابا شويه واحد الناس بحال الناس قالوا ما غنخدموا مي بيان افون غادي نمشي نشوفوا كيلكو فوتو غنمشيو للصوره الاولى ديال مهدي قطبي وغادي يعلق عليها. واو وين لقيتي هادي؟ ايوا سميتي قطبي انا. هادي لا فيزيت كنا كلنا عندنا واحد ليسبوار في لابي ومشينا لجيروزالم للقدس ومشينا من بعد شفنا عرفات مع طيب الصديقي الله يرحمه مع فاطمه مرنيسي الله يطول عمرها ومع السي الجامعي كنا on avait tous كنا عندنا هذاك ليسبوار باش يكون لابي. هاد لابي اللي كنعرفوه حنا في المغرب مع اليهود ومع المسلمين وكنا قلنا يمكن هذا الشيء ديال المغرب غادي نعطيوه حتى لهذيك البلاصه اللي بعيده عليه. تري بيان نمشيو نشوفوا صوره واحده اخرى. هذه واحد الكاتبه مهمه الله يرحمها دابا سميتها فرانس يوزير كتبات a été une des premières femmes qui a écrit sur l'érotisme. Au Kent, une grande critique d'art fait le Nouvel Observateur. Très bien. J'aime bien la coupe de cheveux. À l'époque, c'était l'équipe nationale de 86, c'était la même, c'était tendance في هذيك الوقيته. صورة واحدة أخرى. هادي كنا حتى بالكايا وأنريكو ماسياس كنا في جيروزالم كنا شفنا رئيس دولة إسرائيل ومشينا عند عرفات من بعد وأنريكو ماسياس غنى واحد أكابيلا واحد لا شونسون ما عمري ما نسيتها الدموع كيهبطوا ليا. C'est quelle chanson? Là, il a chanté une chanson pour la paix en disant les frères de tous les pays. Je me rappelle pas très bien. C'est pas les paroles qui comptent. Ce qui compte dans cette affaire-là, c'est plutôt l'émotion et le message qu'on envoyait. شنو نشوفوا صورة واحدة أخرى؟ هذه بالكاهي الله يرحمه. C'est un grand فنان مهم كبير بزاف وغادي نقول لكم من مرة لو سونتر بومبيدو غيدير عليه une grande rétrospective ان شاء الله ولا une grande exposition و جو بونس كنخمم بين ما لا فونداسيون تاعو المؤسسه تاعو كدير خدمه زوينه. انا عندي هو بحال هو مع الفنانه الكبار تاع المغرب كنحترمو كان صديقي وكنحترمو بزاف. Très bien. شوفوا صورة واحدة أخرى.
يلاه شتي مسكين، ولكن فرحان اللي هدرتيه شويه يلا نونشيني نوت فوتو واحده اخرى. ايوا هذه امتعت. هولندا كان عطاني اكبر وسام كوموندور دا ليجيون دونور. واش نقول لك، واش كتخمم بينما هذا السيد اللي جا من البراك نتاع التقدم كيمشي لعند الملوك واللي ما كان عنده حتى ما يلبس في رجليه. والو، كان حتى السروال مقطع. شوف ça veut dire que quand on vit il y a de l'espoir où rien n'est impossible. ماشي كاين يا با كو لا في، كاينه حاجه اخرى. حاجه اخرى شنو هي؟ الخدمه. باش هاد الوصل فين خدمت فين دابا انا راه ما جاش غير هكا هبط من عندي من السما، راه خدمت فيه. عندي دابا الطوموبيله وعندي الدار وعندي الحمد لله كل شيء، راه خدمت باش يكونوا عندي. برافو برافو عليك. شوفوا صورة واحدة أخرى. هادي سيدنا الله ينصرو كان جا شاف هذاك، هادي كتهضر لي دابا على اللي ولا في التاريخ ديال المؤسسه الوطنيه على لا رينوفاسيون دي موزي. ملي وصلنا لهاد الدار الباشا كانت كطيح، كانت غادي تريب كلها، وخدمنا ولقيت الفلوس عند الناس باش نصايبها. ودابا واحد الموزي الدنيا كلها كيجيو لها، شفتيها؟ فوالا مانيفيك سوبليم. بارفي. صورة واحدة أخرى. هذا اخر غدا اللي داروا هولندا بور لونور دو سا ماجيستي، وكان واحد الغدا كومون دي اميكال، كومون دي بالعربيه اميكال، أخوي وأميكال. يا الشيء اللي ولا في دوي بالشينويه. ودي انا ما عمري سمعت هذه الكلمه ودي في الحياه نتاعي. سمعتي ودي؟ خصني نجي لهنا باش نلقى هاد ودي. لا هذا كان واحد une atmosphère très amicale, très chaleureuse et très drôle. ولكن اللي مهم سكو حنا مع فضوليين كمغاربه، شو كانت في الماكله؟ شو كانت في الماكله؟ كان داك الشيء لذيذ بزاف، لان ملي كتدخل ليليزي وي اونتري بلا ديسير ولا شي حاجه اخرى ما non كنعرفوهاش. il y avait entrée, plat et dessert. وسورتي بعد. مي داك الشيء كان زوين لا من بعد بقينا شربنا قهوه وخرجنا للجردان تاع ليليزي، خدينا تصويرات سيتي يافي اون اتموسفير. ظهر لي ليليزي ما عمرو ما شاف هذاك الشيء. وبغيت نقول لك واحد القضيه هضرتوا عليها قبيله مع السي هشام. وهولندا قال لسيدنا، قال ليه جو سوي ادميراتيف على لا بوليتيك اي لا ريوسيت كو فوز افي اون افريك. سيدنا قال ليه ملي كنمشي لافريقيا، ملي كنسالي لي فواياج اوفيسيال، كنمشي باش نعرف الدنيا ديال، كنبقى شويه باش نتعارف مع الناس ونشوف داك. هذه هي، فهمتي؟ برافو. صورة واحدة أخرى. Écoutez, Des souvenirs, hein. c'est toujours un bonheur merveilleux d'abord d'avoir l'honneur de figurer sur une photo avec Sa Majesté le Roi et maintenant avec leurs deux majestés. C'est toujours émouvant. يمكن عندي واحد الزهر كبير بزاف كما كيقولوا في المغرب، ما عمري ما كنسى منين جيت. برافو عليك. صورة واحدة أخرى. هذا المعرض ديال بيكاسو اللي درناه في الموزي، وعطيت الكتالوج لهولندا وكيشوفوا مع سيدنا وكيقول بين ما كان فرحان بهذا المعرض. جبناه للمغرب، بيكاسو تجيبوا للمغرب وعطاونا غير دي شادوفر. كومون سا سباس ملي كتبغيو تجيبوا هاد بحال دابا بيكاسو؟ كنمشي غير كنقول لهم انا كنعرف عماد القطبي، كيقول لي بصح كيعطيوني. والو. لا كيعطيوني. والو. نو دابور باش المتاحف المهمين بحال الموزي بيكاسو ولا بحال الموزي دورسي، كيخصك دابور تشوف واش اللوحات ملي غادي يجيو غادي يكونوا كان une assurance كتضل اللي كتخلص عليها. L'assurance, bien sûr, elle est très chère. Il n'y a pas que l'assurance, mais كاين هاد l'assurance. خص حتى فين غادي تحطهم كيخص يكون ما يكونش لوميديتي، الاحترام. وعندنا حنا في المغرب كل شيء هذا الشيء، وهذا الشيء كل شيء على الحرفه اللي
اللي تعلموها الناس نتاع المتاحف تاعنا. تري بيان. شو الصورة واحدة أخرى؟ مون امي، هذا عندي واحد العلاقه مع السي يوسفي ما كاينش بحالها، لان كنشوفوا بعض الخطرات. وغنقول لك واحد القضيه، السي هشام كيهضر على الناس لي زوم ديتا ولا النوم ديتا. ملي كان رئيس الحكومه خدم، ملي قال لي سيدنا ملي تبدل كيحترم داكشي اللي دار وكيسكت. D'ailleurs, là, خرجنا un honneur d'être avec Si Mehdi, surtout aussi avec Si, dans un magnifique ouvrage qui vient de paraître, Ce Maroc que l'on aime. Et il est dans le livre avec nous. تري بيان. شوفوا صورة واحدة أخرى. هذه جديدة هذه. وي الوغ هذه البارح، لا الحاجه اللي هذه النكته اللي زوينه، جا ما عندكمش التصويره هذه، جا C'était la semaine dernière, hier. لا hier البارح. C'était la semaine dernière. Non, c'est hier. Mais c'était la semaine dernière. Non, c'est hier. C'est bon, c'est hier. C'est bon, c'est hier. Non, c'était la semaine dernière. C'était la semaine dernière et donc هاري جا قبل ما يشوف هذاك لو ليفر اللي ديت لي على المعرض ديال الفنانات اللي درناه حنايا في المتحف، قال لي واه عجبتني لا كرافات نتاعك. قلت لي اسيدي غدا غنصيفطهم لك، وصيفط لي اليوم 3. السيمانة اللي فاتت صيفطتهم 3. واسمح لي انا لا، انا المشكل تاعي دابا كبرت وعندي هذاك لايزايمر. كان صحاب قلنا البارح هو اليوم بحال ماشي مشكل. البارح سيتي لا جورني دو لا فام باش تهضروا عليها من بعد. فوالا البارح لا سمن دا والله الا خرب شوف الله دا جبتوني لهنايا هذا استنطاكنا. الوغ جوستومون باش يجي ان برانس واول حاجه يشوف يقول لك لا كرافات ديالك، وهذيك لا كرافات اللي درتها انا اللي رسمتها وفرحان، وراه صيفطتها لي اليوم وقلت لي عافاك صيفط لي التصويره لابسها بها. 3 صيفطتي له. صيفطوا 3 مي كولور ديفيرون. ولكن ملي كتصيفط باغ اكزومبل هاد لي كرافات هاد السيد هذا، واش كتصيفطهم هكاك ولا كديروا اون ليتر معاهم ولا كومون سا سباس باش نفهموا؟ كتبت ليه باش نقول ليه الشرف اللي داروا فيا وداروا في المؤسسه، لان جا عندنا المتحف الاسبوع اللي فات، جا عندنا المتحف ديال الودايه، وملي جا شكرته على هذه المجيه هو ومراته. وكانوا واحد هذه اللي ما كنفهمهاش وبغيت غير نسولك، هاد الناس معهم كبار وكيكونوا ظريفين ومؤدبين وكتقول واه سبحان الله، وملي كيكونوا ما عندهم والو كيكونوا قباح وماشي ظريفين. سي فري كاين هذاك القضيه ديال البروتوكول، لا خصك تسلم من هنا، خصك توقف هنا عندك لا كاميرا، ولا هذاك الشيء غير؟ لا نقول لك واحد القضيه قبل ما يجي هما نساوني في داك الشيء كلشي ديال البروتوكول، ولكن نقول لك واحد القضيه، البروتوكول تاعنا ما كاينش بحالو، سون مأدبين. تري بيان. شوفوا صوره واحده اخرى. هذا نيكولا مع كارلا جاو لعندنا، وبغيت نقول لكم كانوا فرحانين بزاف. جاو للمتحف نتاع الاثار نتاع الرباط اللي بدلنا ليه كله، ولا دابا بحال واحد البيجو، وكانوا فرحانين. جاو من مراكش باش يشوفوا المتحف ويشوفوا المعرض ديال بيكاسو. طيب شوفوا صوره واحده اخرى. عندي واحد لافيكسيون، واحد لا ريكونيسونس لهاد السيده هادي، دار لي ما كان ما عمر فرنسا. اشنو قلت لك عرفت تربي. ما عمر فرنسا لقات واحد مرات للرئيس الدوله بحال هادي كنهضر على البلان اومان، ماشي الاداب اكثر من الاداب. وقبطت هذاك الفولاغ ديالي اللي كنت درتو مع ديور ودارتو في ابو دابي، دخلات به سميتو المسجد، ودار واحد سميتو
واحد البوز باقي تبارك أنا الله معاك، عليك. أنا معاك. والله الا الله يحفظك اش عندنا هنايا حدايا. والله الا حاضي معك السي مهدي، حاضي معك. دار واحد البوز ما كاينش بحالو. فوالا دونك سي اون عندنا غنقول لك الحقيقه ما نكذبش عليك، انا عندي واحد لافيكسيون بوغ مسيو مدام ماكرون ما كاينش بحالها. وكنقول فرنسا عندهم واحد الزهر اللي عندهم اون بريزيدونت اي ان بريزيدون كوم سا. بارفي. شوفوا صوره اخرى. الوغ هاد الصوره علاش غادي علاش خديناها؟ لان كاين ان فوغيغ. بغيت نعرف شنو طرا في هاد الوقيته باش زعما هاد الفوغيغ تاكلاطا بحال هكا. ولكن الا قلتها لك اليوم حتى واحد ما يبقى يحبسني في الطريق يقول لي اجي قول لي اش كنت كتعاود لهم. لا مي سي فري حنا اوني كوريو نعرفوا اشنو وقع هنا. لا هذا كان صاحب جلاله الملك ديال الاردن عجبو المعرض اللي جا مع سيدنا الله ينصرو، وقال لي هو هذا المعرض جميل، انا غنديروا شي حاجه في الاردن. وقال لي خصك تجي عندنا. وسيدنا قال لي راه الا قلتيها لي راه يمكن غادي يوصل قبل منك الاردن. فوالا دونك سا في غير تو الموند. بون غنمشيو لصوره واحده اخرى. الوغ هنا اشنو شفتي؟ لا هذه اللي هذه انتم كتشوفوها ولكن ما كتسمعوش اش كان معنا جمال دبوز. وجمال دبوز ما عرفتش قال وكلنا ضحكنا. دايا انت كتشوفها سميتها سيغولين رويال حتى هي السغوتون عند جمال. دونك سيتي تري درول. سيتي عاد كنقول لك هذا الغداء هذا كان كونفيفيال اميكال شالور. باكو بغيت نعرف واش جمال كان هازو هذاك اللي وراه هولندا وكان فوق كتافه. ما عرفناش ولكن كان صافي قالوا لنا كان جمال. هذاك هازو في كتافه. بان لي كان جمال. صفقوا بزاف على مهدي. قطبي بقى معنا غنرجعوا دابا شويه في اخر فقره غادي نمشيو نشوفوا الفقره اللي فيها اشنو كاين في التليفون وغادي نقلبوا في التليفون ديال هشام الحلو. بقاو معنا. مرحبا بكم دائما على شاشة تي في كود بي تونايت. شو معنا مهدي قطبي وهشام الحلو. ما عجبتهمش هذه ما صفقوش بالجد على هشام الحلو. مهدي قطبي باكو. انا واش بغيتو نقلبوا في التليفون ديال هشام الحلو؟ وي تا لي ميساج بون ما غاديش ندخل. لا با لي ميساج. نو عافاك ديفيغوي التليفون. ما داكشي حل ديفيغوي. حل التليفون. اعطيني التليفون انا مسدود. حل التليفون. حل التليفون الله يجازيك بخير السي هشام. غنشوفهم غير حنا. ماشي مشكل. Il se rappelle plus du code. Parfait. Bon, la banque, ما ندخلش l'application de la banque. لا ما كاين بونك. l'application bon on va connecter غنمشي لي فوتو ماشي مشكل ياك. نمشي نشوفوا الصورة الأولى. عاود ليا. هذا سي ان جور دو. Bah déjà, en fait, il y a un truc qui t'arrive, c'est que c'est l'émotion. Si Mehdi a dit quelque chose, l'organisation d'Yannis, c'est quelque chose de très impressionnant et très bien fait. Ils te mettent à l'aise, ils te préparent. Mais tu te توجد parce que bon, دابا التصويره تنسلموا عليه ماشي بوحدي. président de l'ONCF و تيقدم الناس اللي. C'est pas la première fois ou là c'est la première fois? رسميا هكا c'est ma première fois. C'est la première fois. Donc c'était impressionnant. Je pense pour Mehdi, ديما عنده la première fois. واخا كاينين بزاف mais je pense que c'est la même sensation, le même sentiment. Ce qu'a dit c'est très officiel. Ouais. Donc bon, tu vis dès que l'instant de la préparation et tu vis le moment. نعستي داك الليله قبل مزيان ولا؟ لا au fait تيقولوها لك le jour même. تيقول لك خصك تجي تحضر. Bon déjà حضرنا في طنجة avec le président Macron. Mais هذه c'était l'inauguration ديال الغابة هكذا. لو جور ميم اش كتعرف؟ لا في وتيقول لك اجي دونك تتوجد راسك تجي ابخي اون تو دي اش كاين وهذا وداك دونك تكون ديما واجد. فوالا دونك بون سي امبرسيونون اي بي سورتو ملي تجي تسلم عليه و الله ينصرو. شي صورة أخرى؟
La fierté d'avoir assisté. حيت le regard زعما راه صبعي تما. La fatigue, parce que c'était très long, mais la fierté de dire voilà, on a une ligne à grande vitesse, la première d'Afrique et du monde arabe. Très bien. Voilà. J'ai une autre photo. J'ai collaboré avec. شاد العجب. J'ai designé cette montre c'est pour bon. une grande marque horlogère française qui s'appelle LIP. D'ailleurs, خرجوا كتاب il y a 2 ans, elle est l'histoire de la marque, je figure dedans. Alors d'ailleurs parce qu'il y a les couleurs du drapeau de Maghreb. Ouais, on avait fait le modèle avec un clin d'œil Marocain. drapeau de le Maghreb. Ouais. صورة أخرى. C'est une exposition qui a été coproduite par l'ambassade de France et l'Institut français du Maroc, en partenariat par la suite avec le ministère de la Culture. دارت في طنجة, في رباط, في la galerie باب الكبير في تطوان, في centre d'art contemporain, في la galerie باب الكبير في رباط, ومن بعد مشات لباريس ولدبي en partie. ناخذ une autre photo. اش كدير ما كنا في الاسبان اون فاكونس تلاقينا. بات لي بورتو بانوس. نوضينا تلاقينا قدموا لي ان امي ادورابل. C'était émouvant parce que bon, Nour Dine Nibet, donc la fameuse équipe de 1987, رحنا للبرتغال 3-1. Je l'ai pas reconnu avec sa barbe. Du monde de Mexico. لا ما كانش نيبت في ديك الوقت. ما كانش؟ لا C'est vrai? نو Non, je me suis trompé. كان باقي صغير كان كيتفرج. عرفتي بعدا شكون هو ياك؟ اوكي نور الدين نيبت. كان في 98. Voilà. Donc moi, c'était le fait d'avoir, parce que j'ai rencontré Houa, j'ai rencontré auparavant Boudelbala, bon. شوف صورة أخرى. رجاوي؟ Là, كنا مع son excellence l'ambassadeur de sa majesté في Abidjan وكانوا الماتش غيلعبوا ان ماتش وتصورنا معاهم كنت انا معاه وتصورنا معاهم فوالا. بارفي يلا نشوف كاين شي صورة أخرى. هذه c'était Afrifata 2018. J'étais président du jury avec Flora Coquerel ou Alfadi. Où donc on était la clôture du défilé. Ou l'année 2019, on est le président du jury d'Afrifata, qui a été fondé par une jeune créatrice de mode marocaine, et qui un super événement qui met en avant les créateurs et les jeunes créateurs de mode africain. Voilà. Parfait. Je trouve une autre photo. Mon chat. Marius. Le chat de mon fils. Voilà. Mon meilleur ami. Je suis un amoureux de chat. Il n'y a pas que Karl Lagerfeld, il y en a plein. Amoureux de chat. Oui. Voilà. Chat. La parité. Très bien. Bon. Dans l'abribus de la ville de Marrakech, quand nous avons la version solaire de la COP22. Voilà, j'ai fait l'abribus de plusieurs villes, dont Rabat ou Casablanca, ou de la version دابا الناس ملي تيجلسوا تحت هاد لابريبيوس ما عارفينش شكون سي هشام. Voilà. ناخذ Solaire, il est solaire. C'est une installation. Mais dernière l'exposition à Taf de Box, je voulais faire un travail entre l'art contemporain et le design. C'était vraiment une installation. On l'a appelé DNA 54 ou ADN 54. C'est comme une ADN. 54 trompettes qui symbolisent l'Afrique. Bon, de la photo, fait un autre charme. C'est le haut vent de l'autoroute de contournement de Rabat. Tout le monde connaît le pont Mohamed Sadis, qui est le plus grand pont à Auban. L'autoroute, la nouvelle autoroute de Ouada, c'est le haut vent où le nazisme regarde le père. Le design dialogue, c'est le plus grand d'Afrique. On a un prix avec mon équipe, le IF Award l'année dernière, qui est un grand prix allemand, design. Voilà. Très bien, bravo. Bon, apparemment, خرجوا لي بزاف المشاش هنا ما غاديش بون سبا. ميرسي بزاف سخو بزاف انا. سي هشام انا ديرنيير كيسيون هشام حلو. كيفاش تكسبورتي انت هذا لو ديزاين المغرب باش تعرفوا برا؟ كومون سا سباس؟ حيت انا عارفك بزاف كتخدم في الانترناسيونال اكثر من هنا جو بونس. سي ان مو كي ايتي دي سي الخدمه. هادشي كله ما طاحش من السما. سي بوكو دو ترافاي بوكو دو سوeur. Il faut beaucoup travailler et surtout d'avoir pouvoir faire sa place dans le milieu du design international. C'est pas facile. Donc il a fallu travailler. Bon courage en tout cas. Avoir été élu pour l'Organisation mondiale du design, c'est une reconnaissance. En 2016, alors, la France m'a remis. J'ai été fait chevalier de l'ordre des arts et des lettres en tant que Marocain. Farbat. Bravo. Voilà. Pour l'ensemble de mon parcours. Bravo. Alors, Mehdi Kotbi, شنو كاين le 2 avril عندكم؟ Alors, d'abord, je voudrais بغيت نفسر لكم بما حتى حنايا كنفرحوا بالنساء وغادي نديروا الموزي كاع لي موزي ديال المغرب
غادي ديالنا ديال لا فونداسيون غادي يكونوا مفتوحين غراتويتمون نهار الجمعه نهار السبت ونهار الحد. Donc le 2. Le 2, le 3, non, le 8 mars. Enfin, parlez de البارح كان مفتوح دابا كاين مفتوح. لا واليوم حنا راه لو 9. حنا لو 9 اليوم اخر وقتنا حيت كنهضروا على لو 2 افريل. لا وخلينا دابا عاد جاي لو 2 افريل. ولو 2 افريل اوكي غنديروا الافتتاح نتاع جوج المعارض، معرض نتاع حسن القلاوي الله يرحمه السنه ملي توفى، غنديروا واحد لا ريتروسبكتيف مع العائله نتاعو، وغنديروا واحد المعرض ديال دار لي 55 فنان افريقي غنديروهم في الموزي، ولكن ها هما هادو غيبداو جوج في افريل. هو اوروزمون ما درتوش هادشي لو 1 افريل، كان الناس ما يجيوش يتحابوا مع بواسون دافريل. انا قلتها لهم كنا غنديروها ل 1 افريل وبدلت، وحق الله العظيم سي فغي، جو تو برومي كو سي فغي. يتحابوا مرا. ولكن اوسي يا ان ايفينمون، كاين واحد ليفينمون تري امبورطون هو لو 9 افريل، غيكون الافتتاح تاع المعرض تاع لي زامبرسيونيست، اول خطره في العالم غادي يجيو لهنايا، ماشي في العالم، في العالم في هذا التاريخ ديال غيجيو في افريقيا، وغيجيو حتى هاد بزاف تاع اللوحات من الموزي دورسي، فيهم فان غوغ، فيهم رونوار، فيهم موني، فيهم ماني، فيهم اكبر فنانين امبرسيونيست غيجيو لعندنا. وهادشي ساكود ماني بزاف ولا لا؟ لا حنايا كنديروه باش الناس يلقاو النور من الفن. برافو توكا، برافو عليكم، ميرسي بوكو. Dernier mot peut-être مع البارح كانت لا جورني de la femme, journée mondiale de la femme. شي كلمة peut-être la femme marocaine. Écoutez, puisque vous m'avez dit que je parle toujours sérieusement en parlant français, j'ai une admiration pour la femme marocaine, car elle est à la fois femme au foyer, elle est à la fois chef d'entreprise, elle est à la fois performante dans tout ce qu'elle fait. Et je pense sincèrement que nous devons avoir encore plus de femmes dans l'appareil de décision, car elles savent prendre les bonnes décisions plus que les hommes. Hicham, pour la femme. On va d'abord penser à nos grands-mères et nos mamans. Et, oui, c'est des femmes entrepreneurs, des femmes artistes, des chefs d'entreprise. Dans l'associatif, il y a des femmes incroyables. Et hommage à la femme marocaine bravo. Et aussi à la femme africaine. Voilà. Merci beaucoup. صفروا بزاف على مهدي حطبي وهشام حلو، شكرا لكم معنا. ميرسي باكو، ميرسي الجمهور اللي كان معنا. موعدنا السبت الجاي على شاشة تي في. السلام عليكم. Everybody's there, yeah. سقف الضيوف عندي فضاء tonight. برنامج كل مفاجآت. No, he no scare. Here we go again. Starting from the end. كوبيت لايك ليلى تفرج فينا ديما. كوبيت علاش هدا دروينا كل سبت كيجينا.